السلام عليكم. هذا الخطاب ديال الملك تاريخي، هذا الخطاب هذا خطاب اللي كيحس بالشعب المغربي، هو الاب الروحي ديالنا. راه الملك ولا ما كان الشعب هاني ومرتاح وفرحان راه ما فرحانش. كيما هو مريض حنا مراضين في قلوبنا وفي حياتنا على سيدنا، الله يعطيه صحة جديدة والله يشافيه ويعافيه ويطول في عمره. واي خطاب كيشكر المغاربة كيقول شعبي العزيز حتى حنا كنموتوا عليك والاب الروحي ديالنا، شكون اللي خلانا نتعلقوا بك بالتواضع والاحترام، وكتموت على الشعب ديالك وكتدافع على الشعب ديالك. على القضية ديال الاحزاب السياسية والانتخابات، المواطن الاحزاب السياسية اللي دخلتي وهضرتي على المواطن ومعاناة المواطن اللي كتحس به، وكتغير على بلادك ولاد بلادك، وكتغير على المواطن الفقير، واي حاجة تضرر بها المواطن كتكون مضرور انت بها. والحمد لله كنعرفوك ثابت على المواقف ديالك، وشبهتي في الاب ديالك الحسن الثاني اللي كيغير على البلاد ديالو، كيغير على الشعب ديالو، كيتسع بلادو. والمواطن المغربي راه كيبغيك وكيموت عليك صغيرا وكبيرا. الاطفال في عمرهم 3 سنين 4 سنين كيهزوا الرايات ويبوسوا التصويره ديال الملك محمد السادس بقوة التواضع والاحترام ديالك والقبول اللي عندك. سبحان الله العظيم، الملوك باينين من البعاد، كتشوفوها هكا من البعيد، الذات ديالك كتبورش، الصدمة كتشدك، كتكون قوية، الدوخه كتشدني انا غير كنشوف في التصويره ولا في التلفازه. الهيبة تبارك الله اللي عطاك الله سبحانه وتعالى، الملوك ديما هيبة، ديما هيبة، بحالهم بحال الشعب ديالهم. الاسطورة باك كان اسطورة تبارك الله، حتى انت اسطورة، الله يشافيك ويعافيك بالتواضع ديالك والاحترام. كلشي شعبك يبغيك ويموت عليك، وانت بلا بك انت راه ما كاين والو. الله ينصرك، الله يحفظك، الله يخليك تاج فوق الراس، ويخليك حب العالم اللي يبغيوك، الدول الاوروبيين ولا الشعوب الاوروبيين يبغيوك، كتقدم لهم يد المساعدة. كره ارضية، الشعب ديال كره ارضية عالمية في هذا الكون هذا، كلشي يبغيك صغيرا وكبيرا. الله ينصرك والله يزيدك للقدام ويخليك ديما نور على نور، وانت والاسرة العلوية، ويشفيك ويعافيك. بلا بك راه ما كاين والو. حنا شابهين في الملامح ديالك والثقافة ديالك والاحترام والترابي ديالك، حنا مع قلبا وقالبا ومع بلادنا. الله ينصرك، الله يحفظك، الله يخلي لك صحاحتك. علاش كنبغيوك؟ كنبغيوك على الاحترام اللي كتحترم شعبك وكتغير على شعبك وهيبة. الله يحفظك، الله يسهل عليك، الله يجعل ربي يخلي لك الصحة ديالك ويشافيك ويعافيك. اللي خرجتي في هذا الخطاب الملكي يا الملك وشفناك بصحة جيدة، الله يخليك تاج فوق الراس ويخليك للمغاربة، كلشي يحبك وكلشي يقبلك وكلشي يموت عليك وكلشي يبوس لك التصويره ديالك محبوب.